انتظرت يجيني ردك وانت عارف معنى بعدك. وحدتي رجعت لي بعدك اللي غابت يوم في ضلك. حيرتي زادت من ظنوني، قلت أسأل ناس صحابك اللي ردوا خوفوني. قالوا انسى راح وسابك، إلا واحد بس قال لي بكرة راجع رغم إنه هو ده اللي تملي انت ياما خفت منه. بس صاحبك اللي قال لي هو قلبي